بعد برشا ميساجات وطلبات منكم باش نوليو نقريو troisième technique، خاطر كيما نعرفوا شباب ال troisième هي ال base ال bac، واللي ضمن ال troisième نتاعو بقدره الله يضمن الباك نتاعو. هكا علاش شباب زوير سكور وفرت لكم الطلب نتاعكم باش نوليو نقريو troisième technique في les matières électrique و mécanique. ونزيدوكم زيادة شباب انه اول 30 تلميذ يشارك معنا في اي matière من هذا ياخذ ال matière الثانية gratuit شهر كامل. ما لفش تستنى، كلمنا على ال page فيسبوك نتاعنا زوير سكول ولا ال numéro واتساب نتاعنا، وخلينا نبداو رحلتنا التعليمية مع بعضنا.